يقبل مضيق ناظر وجهه يا رب حق باب الحوائج الأنوار كالصلاة جبتنا ذا ناظر كبرته مولا مشكلات آسان وگردائے کہ جو محتاج معي المدد يرفع ناظر وجهه يا رب حق باب الحوائج الأنوار كالصلاة جبتنا ذا ناظر كبرته مولا خسران عباد والحقيق حق أخلاق وفساد وتكون الكلمات واختلاف الأطفال حاضر دارولا تنظر تدور خواتير حاضر أوي دارولا ينقل تدور بالقوم على نجيب ناصر الوطن وحق بعض الحوائج الأبدان كالبرات السنة ناظر كبرته يا رب كم محتاج معك وهذا الحق لكسنا نباتنا نبتي يا رب شراط التأسفان جراش لكام شيء ولا نبيله